السلام عليكم. كيف العادة مرحبا بكم فيديو جديد وقصة جديدة. ما تستغربش إلا شفتي واحد الوحش مزغب وتابع شي دري صغير وشدو وقتلو عصا. إلا شفتي هذا المنظر عرف باللي راك في أكادير وغادي تحضر أحسن سيمانة غادي تدوزها في حياتك. اكثر كلمه كتعاود في المغرب هاد الايام هي العيد الكبير، ولكن في اكادير اكثر موضوع كيذكروه الشباب والناس ديالهم تما هو كرنفال ديال بوجلود او المهرجان بوجلود. كاينين شي بنات ودراري كيلبسوا الجلد ديال الماعز، كيديروا في وجههم شي ماسك ولا كيصبغوه وفي ايديهم الجلد ديال الحولي، واللي كيلقاوه في الزنقه كيضربوه. الثقافه الامازيغيه باقيين متشبتين بها الناس ديال السوس. كل عام وبالضبط في هذا العيد الكبير كينظموا مهرجانات وحفلات على هذا الحدث هذا. واللي كيحضروا ليه الناس من مختلف المناطق ديال المغرب، ولا كاع كيجيو الناس من على برا باش يتفرجوا في هذا الحدث الكبير. اغاني الامازيغيه قناوه والشعبي واي حاجه عندها علاقه بالثقافه المغربيه كتكون في العيد الكبير باكادير. شيره، ايت ملول، انزكان، القليعه، بكرة وبزاف ديال المناطق اخرين اللي في النواحي ديال مدينه اكادير. هاد المناطق كيعمروا بالناس في الليل وكيبقاو سهرانين حتى الوحده حتى الجوج حتى الثلاثه حتى الربعه ديال الصباح. اكثر من 500 الف متفرج كيحضر لهذا الاحتفال، واكثر من 40 الف واحد لابس بوجلود. ماشي شي حاجه غريبه الناس اللي معمرهم حضروا لهاد الاحتفالات، لانهم كينتقدوهم. كيقول لك انهم كاينين شي ناس كيقولوا باللي هذا غير وسخ وخنز، وكاينين دراري وبنات ديال اكادير خاسرين على اللبسه ديالهم تقريبا 10,000 درهم وما فوق. ديال هاد السنه فيها 8 ديال الجلدات، وخسرت فيها فلوس كثيره الصراحه، تقريبا حتى مليون و1000 درهم، مليون و20 الف ريال. وكتكون هاد اللبسه نقيه مزيان وكيتهلاو فيها وكيستعملوا عضويات غاليين باش تبقى الريحه زوينه واللبسه نقيه. الصراحه ورا الكواليس ديال هاد الجلود كيفاش تيتصايبوا صعيب عليك كيفاش تخيل كيكونوا. كيوجدوهم قبل العيد بايام كثيره، كيقلبوا على افضل واحسن انواع الجلود الكبيره واللي ما كيخنازوش واللي ما كيتنتفوش، وزيد عليها الخدمه اللي فيها كيخصهم يصبغوها ويغسلوها وينظفوها ونشروها وبزاف ديال الخطوات. كميه السعاده والدوبامين كيكون في الناس ديال اكادير في العيد الكبير. كيكون مره في العام الناس كيتلاقاو مع الاحبه ديالهم، صحابهم، العائلات، كيتجمعوا وكيتصالحوا اللي مخاصمين وكلشي كيفوج. الدراري الصغار كيكونوا فرحانين بزاف، وخصوصا الى شافوا شي بوجلود كيبقاو تابعينهم من اللور وكيبقاو يغوتوا كيبقاو يحتفلوا معاه. وانا عارف بلي كاينين مدن مغربيه اخرى فيها بوجلود بحال الشمال كيقولوا ليه بولبطاين، وكذلك دكاله كيقولوا ليه هرمه بولحيس. وكاينين مجموعه من المدن كيبغيو يحاولوا يعيشوا بحال هاد الاجواء هذه، كيحاولوا يخلقوا اجواء، ولكن كتبقى منطقه سوس هي المنطقه الوحيده اللي بقات محافظه على هاد التقاليد، وكل عام كيزيد الابداع في هاد التراث المغربي. بالطبع هذا المهرجان ماشي كله زوين، حيت فيه حتى الحوايج الخايبه والسلبيه واللي ما خاصهاش تبقى نهائيا. كاينين بعض الدراري كيلبسوا هاد الجلود هذا بغرض بانهم يدابزوا وينوضوا الصداع، يعني كيتضاربوا وينوضوا الصداع. وكاين اللي كيستغل هاد اللبسه هذه باش يكريسيو بنادم ويكريسيو عباد الله اللي كيتعاطاو المخدرات وهما لابسين جلود. ولكن الحمد لله السلطات ديالنا ديما كتكون حاضره وفي اي وقت وفي اي مكان وفي الوقت المناسب. هاد الثقافه الشعبيه خلات البسمه والفرحه في قلوب ديال الناس،
كل عيد اضحى رغم انه كينتقدوا هذا الكرنفال، جاوبني في التعليق واش تيعجبك هذا البوجلود هذا، وضروري تعطيني الراي ديالك واش هذا الشيء مزيان ولا ما مزيانش. والناس ديال الاكادير اللي كيحضروا ليه كل عام يقولوا لنا في الكومونتيرات كي كتكون الاجواء ديال هذا الكرنفال ديال بوجلود. وتهلاو، نتلاقاو فيديو جديد وكيف العاده قصه جديده. ما تنساش اذا كنتي اول مره كتشوف هذا الفيديو تضغط على لايك، شي كومونتير زوين، وتفاعل معنا في القناه باش يوصلك الجديد. وغنقول لكم ان شاء الله نتلاقاو قصه جديده وفيديو جديد ان شاء الله.